شباب، اذا الله هسه رزقنا بالشهاده، هم اكو واحد ببالكم يعني انسان عنده امنية او حلم ما محققه؟ يا اخوي، امنيتي اني مو صعبه، بس انا امنيتي كون ارجع البيت والقى حبيبتي موافقين، مرجعين خبر لاهلي، والله يسهل علينا ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. اخويا جاسم، انا تدري شنو امنيتي اخويا؟ انا امنيتي اخويا اسحب قرض، قدمت معاملتي ولعبت ما طالعه، اشتري بيت لاهلي واخلصهم من الايجار. الله يسهل عليك اخويا وعلى اهلك، والله امنياتنا حيل سهله. والله يا اخويا سهله. انا تدري شنو امنيتي؟ امنيتي اسفر ابن عمي واركب له ايد واعوضه عن ايد الراحة في المعركه. سهلة سهله، ان شاء الله تتحقق امانيك. تدرون عن شنو امنيتي؟ تطلع لي هاي السلفه اللي صار سنين منتظر، وبلكت الله ارجع منها واستلمها. اريد احقق حلم وامي، اريد اوديها البيت الله ان شاء الله. يا وليد، كم امنيات؟ راح يصير وقت الصلاه، خل نروح على النهر ننزل نتوضا. يلا يا ولد، يلا، يا الله، قول يا الله، يا الله. شباب، هم زين جيتوا. شنو تم الامر؟ يقول الامر المجموعة تنقسم قسمين، المجموعة الاولى على الساتر الامامي والمجموعة الثانية على الساتر الوسط. اخوي، انت خل نكمل صلاة، خل نصعد ونصلي ويصير خير ان شاء الله. الله يتقبل. هذا نفسكم حتى يتوفق. يا الله. يا ولد، يا ولد، يا ولد، رجال رجال. دكتور، دكتور، يما، ابويا، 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 ابويا. ويلي عليك يمه. سلموا على امي الغالية وضحكتها، يا ناس لفون بعطر شيلتها. سلموا على امي الغالية وضحكتها، يا ناس لفون بعطر شيلتها.